تافهة وكلبة، سرقت أهلي مشان أتجوز أنا وابنك، بس ابنك ضحك علي وطلع حرامي سرق حرامي. الله يخليك يا عمي ويطول بعمرك. بيتنا رح ينحجز ورح ننزل بالشارع، لازم تخليه يرجعهم، بوس رجليك. الولادة من الخاصرة، يوميا 6:45 المساء على الجديد.